اللهم في يوم عاشوراء لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته. اللهم احفظنا من السحرة وسحرهم، ومن المنافقين وكيدهم. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وهمومنا وغمومنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، واجعلنا ممن يقرأه فيرقى، ولا تجعلنا ممن يهجره فيشقى. يا ودود يا ودود يا ذا العرش المجيد، يا فعال لما تريد، نحن ببابك واقفون، ولجناتك راجون، ومن عذابك مشفقون، فلا تطردنا من رحمتك. نحن بأيد مرتفعة، وقلوب منكسرة، وأعين دامعة، نطلب رحمتك ونرجو عفوك، فلا تردنا خائبين. اللهم أغسل قلوبنا من أوجاعها، وألسنتنا من أقوالها، وأعيننا من خيانتها. اللهم لا تحرمنا لذة السجود بين يديك، ولا لذة النظر إليك. اللهم إنك الحق، ووعدك حق، والجنة حق، والنار حق. اللهم لا تطردنا من رحمتك، ولا تنسانا من عفوك، من نقصد وأنت المقصود، ومن نعبد وأنت الرب المعبود. يا من يعلم عدد مكاين البحار، وعدد أوراق الأشجار، وعدد نقاط الأمطار. يا من يقول للشيء كن فيكون. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا اللهم فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك. إنه لا يذل من واليت، ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. لا منجا ولا ملجأ إلا إليك. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا، ونتوب إليك. اللهم اقسم
لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا وأحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة ربي هي دارنا وقرارنا. لبيك وإن قست القلوب، لبيك وإن فاضت الذنوب، لبيك ربي وإن لم أكن في صفوفهم مصليا، لبيك ربي وإن لم أكن بين الحجاج ساعيا، لبيك ربي وإن لم أكن بين الزحام ملبيا، لبيك اللهم عفوا وعافيا، لبيك ربي وإن لم أكن بين عبادك داعيا. الله أكبر والأمان بين يديك، الله أكبر والصعب هين عليك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، يا مسهل الشديد ويا ملين الحديد ويا منجز الوعيد، ويا من هو كل يوم في أمر جديد، يا واسع الرحاب، يا فاتح الأبواب، يا قابل التوبة ممن تاب، يا عزيز يا وهاب، يا رب الوجود، احرسنا من عين الحقود، واحفظنا من كل حسود، واغفر لنا في كل سجود، وارزقنا لأبعد حدود، وحقق لنا كل موعود. اللهم سخر لنا من الأقدار أجملها، ومن السعادة أكملها، ومن الأمور أيسرها، ومن الخواطر أوسعها. يا رب أعطنا النفس الراضية، وصدورا من الهموم خالية، وقلوبا بطاعتك صافية، وأنعم علينا بالعافية. يا من أجاب نوحا حين ناداه، وسمع يعقوب في شكواه، ورد إليه يوسف وأخاه. يا من يعلم عدد مكايل البحار، وعدد أوراق الأشجار، وعدد نقاط الأمطار. يا من يقول للشيء كن فيكون. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت،
وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا اللهم فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم لك هذا الدعاء ومنك الإجابة، وهذا الجهد وعليك التكلان. اللهم قوني بك حين يقل صبري، ولا تتركني حين يغلب أمري، وكن معي حين يضيق صدري، ولا تحاسبني بقلة استغفاري. اللهم إنا نعوذ بك من قطيعة الأقرباء، ومن غدر الأصدقاء، ومن شماتة الأعداء. اللهم أغسل قلوبنا من أوجاعها، وألسنتنا من أقوالها، وأعيننا من خيانتها. اللهم لا تحرمنا لذة السجود بين يديك، ولا لذة النظر إليك. اللهم إنك الحق ووعدك حق، والجنة حق والنار حق. اللهم لا تطردنا من رحمتك، ولا تنسانا من عفوك، من نقصد وأنت المقصود، ومن نعبد وأنت الرب المعبود. يا من يعلم عدد مكاين البحار، وعدد أوراق الأشجار، وعدد نقاط الأمطار. يا من يقول للشيء كن فيكون. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا اللهم فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. لا منجا ولا ملجأ إلا إليك، نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا، ونتوب إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا وأحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا،
ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة ربي هي دارنا وقرارنا. اللهم يا من حفظت الحبيب في الغار، ويا من نجيت الخليل من النار، ويا من جعلت الجنة تجري من تحتها الأنهار، اجعلنا من الصالحين الأبرار، ونجنا من جميع الأخطار، واجمعنا بالرسول مع الأخيار في جنتك دار القرار. اللهم يا من أجاب نوحا حين ناداه، وكشف الضر عن أيوب في بلواه، وسمع يعقوب في شكواه، ورد إليه يوسف وأخاه. اللهم سخر لنا من الأقدار أجملها، ومن السعادة أكملها، ومن الأمور أيسرها، ومن الخواطر أوسعها، ومن حوائج الدنيا وما يرضيك عنا. اللهم إنا نسألك فرجا قريبا، وصبرا جميلا، وفتحا مبينا، وحسابا يسيرا، وجنة وحريرا. اللهم بلغنا رمضان، ولا تجعل لنا فيه ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا مبتلا إلا عافيته. اللهم لا تحرمنا فيه أجر الصيام ولا القيام، ولا أجر قراءة القرآن. يا خالق الكون والوجود، لمن نشكي وأنت موجود، بابك لم يكن مسدود. يا رب أعطنا النفس الراضية، وصدورا من الهموم خالية، وقلوبا بطاعتك صافية، وأنعم علينا بالعافية. اللهم أغسل قلوبنا من أوجاعها، وألسنتنا من أقوالها، وأعيننا من خيانتها. اللهم لا تحرمنا لذة السجود بين يديك، ولا لذة النظر إليك. اللهم إنك الحق، ووعدك حق، والجنة حق، والنار حق. اللهم لا تطردنا من رحمتك، ولا تنسانا من عفوك، من نقصد وأنت المقصود، ومن نعبد وأنت الرب المعبود. يا من يعلم عدد مكاين البحار، وعدد أوراق الأشجار، وعدد نقاط الأمطار. يا من يقول للشيء كن فيكون. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا اللهم فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك. إنه لا يذل من واليت، ولا يعز من عاديت،
تباركت ربنا وتعاليت، لا منجى ولا ملجأ إلا إليك. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا وأحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة ربي هي دارنا وقرارنا. اللهم إني أعوذ بك من بكاء يرهقني، ومن هم يفجعني، ومن فكر يقلقني. اللهم يا من جعلت عيسى بلاب، ونصرت موسى على من قال أنه الرب، وأحببت محمدا وحميت مريم من القذف والسب، وأخرجت يونس من الظلمات ويوسف من الجب، وجعلت الشجر والحجر يسبحونك بلا روح ولا قلب. يا مسخر الجبال الراسية، ويا مسخر القلوب القاسية، ويا مسخر العباد العاصية، يا سامع الصوت ويا سابق الفوت، ويا كاسي العظام لحما بعد الموت، يا من أجاب نوحا حين ناداه، وكشف الضر عن أيوب في بلواه، وسمع يعقوب في شكواه، ورد إليه يوسف وأخاه. اللهم لا تحجب دعوتي، ولا ترد مسألتي، ولا تدعني بحسرتي، ولا تكلني إلى حولي وقوتي، وارحم عجزي فقد ضاق صدري، وتاه فكري، وتحيرت في أمري، وأنت العالم سبحانك بسري وجهري، المالك لنفعي وضري، القادر على تفريج كربي وتيسير عسري، وقضاء حاجتي وأمري. اللهم سخر لنا من الأقدار أجملها، ومن السعادة أكملها، ومن الأمور أيسرها، ومن الخواطر أوسعها، ومن حوائج الدنيا وما يرضيك عنا. اللهم إنا نسألك فرجا قريبا، وصبرا جميلا، وفتحا مبينا، وحسابا يسيرا، وجنة وحريرا. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء،
وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وهمومنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، واجعلنا ممن يقرأه فيرقى، ولا تجعلنا ممن يهجره فيشقى. يا ودود يا ودود يا ذا العرش المجيد، يا فعال لما تريد، نحن ببابك واقفون ولجناتك راجون ومن عذابك مشفقون، فلا تطردنا من رحمتك. نحن بأيد مرتفعة وقلوب منكسرة وأعين دامعة، نطلب رحمتك ونرجو عفوك، فلا تردنا خائبين. يا خالق الكون والوجود، لمن نشكي وأنت موجود، بابك لم يكن مسدود. يا رب أعطنا النفس الراضية وصدورا من الهموم خالية، وقلوبا بطاعتك صافية، وأنعم علينا بالعافية. اللهم أغسل قلوبنا من أوجاعها وألسنتنا من أقوالها وأعيننا من خيانتها. اللهم لا تحرمنا لذة السجود بين يديك ولا لذة النظر إليك. اللهم إنك الحق ووعدك حق، والجنة حق والنار حق. اللهم لا تطردنا من رحمتك ولا تنسانا من عفوك، من نقصد وأنت المقصود، ومن نعبد وأنت الرب المعبود. يا من يعلم عدد مكاين البحار وعدد أوراق الأشجار وعدد نقاط الأمطار، يا من يقول للشيء كن فيكون. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا اللهم فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لا منجا ولا ملجأ إلا إليك. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم
اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا وأحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة ربي هي دارنا وقرارنا. اللهم لك الحمد بما خلقتنا، ولك الحمد بما هديتنا، ولك الحمد بالإسلام، ولك الحمد بالإيمان، ولك الحمد بأن بلغتنا رمضان، ولك الحمد على القرآن. اللهم إنك تسمع كلامنا وترى مكاننا وتعلم سرنا وجهرنا، أطعناك فشكرتنا وعصيناك فأمهلتنا، وإن عدنا إليك قبلتنا. من نقصد وأنت المقصود، ومن نعبد وأنت الرب المعبود، ومن نطلب وأنت صاحب الكرم والجود. أنت الغني ونحن الفقراء، وأنت القوي ونحن الضعفاء. إلهنا ها نحن ببابك واقفون، نطرق بابك بأيد مرتفعة وقلوب منكسرة وأعين دامعة، نسألك مسألة المساكين، ونرجوك رجاء المنكسرين. اللهم إن كانت هذه ليلة القدر فلا تحرمنا أجرها، واجعلنا فيها من المقبولين من التائبين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ما عصيناك إذ عصيناك ونحن بعذابك جاهلون، ولا بعقابك مستخفون، ولكن سولت لنا أنفسنا وغرنا سترك المرخى علينا، فعصيناك بجهل وخالفناك بجهل، ولكننا وإن عصيناك فإننا نحبك ونحب نبيك ونخاف عقابك ونخشى عذابك. اللهم اغفر لنا ذنوبنا
علمنا منها وما لم نعلم. اللهم إن ذنوبنا قد بلغت أعنان السماء، ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لنا يا الله. اللهم لا تعاملنا بما نحن أهله، وعاملنا بما أنت أهله، إنك أنت أهل التقوى وأهل المغفرة. اللهم إني أشكو إليك ضعف قوتي وقلة حيلتي. اللهم اقض حاجتي ونفس كربتي وما نزل بي من حيرتي. يا عظيما يرجى لكل عظيم، يا عظيما يرجى لكل عظيم، ويا عليما أنت بحالنا عليم. يا ودود، يا ودود، يا ذا العرش المجيد، يا مبدئ يا معيد، يا فعال لما تريد. أسألك بنور وجهك الذي ملأ أركان عرشك، وأسألك بقدرتك التي قدرت بها على جميع خلقك، وأسألك برحمتك التي وسعت كل شيء. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا واستر فضائحنا. اللهم لا تعلق قلوبنا إلا بك. اللهم ارحمنا إذا جاءت سكرة الموت. اللهم ارحمنا إذا حملنا فوق الأكتاف. اللهم ارحمنا إذا أدخلنا المقابر، لا أنيس ولا جليس. اللهم اجعل أنيسنا القرآن، وجليسنا الأعمال الصالحة. اللهم ارحمنا يوم الوقوف بين يديك. اللهم ارحمنا إذا نشرت الكتب. اللهم ارحمنا إذا وضعت الموازين. اللهم اجعلنا من الذين تقول لهم ادخلوا الجنة لا خوف عليكم، لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لك هذا الدعاء ومنك الإجابة، وهذا الجهد عليك التكلان. يا